اوبن اي اي لسه مطلعين حاجه جديده اسمها ايجنت بيلدر، وبصراحه بعد ما عملت مئات من الاي اي ايجنتس على ادوات زي انت ان، ميك، زابير، كنت متحمس جدا للتحديث ده. النهارده في الفيديو ده هراجع معاك كل حاجه، نتكلم عن مكانه في السوق، وكمان هنبني ايجنت لايف سوا. وفي اخر الفيديو هيكون عندك فكره واضحه اذا كنت فعلا محتاج تستخدم الايجنت بيلدر ده ولا لا. خليني ابدا واقول لك ان النظام ده مختلف تماما عن انت ان، ميك، زابير في حاجات معينه. بصراحه هو بيحل مشاكل كتير جدا في ادوات كانت بتسيبها، خصوصا لما تيجي تنفذ الشات بوتس بتاعك او الريل تايم ايجنت بتاعك. هو بيشيل عنك صداع كبير جدا في عمليه النشر والتشغيل، وكمان بيخلي شكل الايجنت شيك ومنظم جدا. طيب تعالى كده نستعرض بسرعة ايه الحاجات اللي جاية مع التحديث الجديد ده. اول حاجة، كل ده بيحصل على موقع بلاتفورم openai.com. و openai عملت حاجة جديدة هنا اسمها ايجنت كيت. ايجنت كيت دي بكل بساطة أداة جديدة كاملة لبناء وتشغيل وتحسين الايجنتس، مقسمينها هنا لثلاث مراحل. عندك اول مرحلة هنا هي البيلد. البيلد دي انك تبني الايجنت بتاعك على منصة openai، تبنيه وتعمله باقوى طريقه ممكنه. بعد كده عندك هنا الديبلوي انك تشغله وتنشره. وتالت حاجه عندك هنا الاوبتمايز هنا انك تتابعه وتحسن ادائه زي ما انت عايز بعد ما تخلصه وتنشره. وكمان جايبين لك هنا في كل مرحله ادوات تساعدك. يعني عندك في المرحله بتاعت هاو تو بيلد ان ايجنت، اللي هي مرحله البناء، اللي هو اهم جزء عندنا، جايبين لك حاجه اسمها الايجنت بيلدر اللي هو اهم حاجه معانا. ولما تدخل على الايجنت بيلدر هنا، تنزل تحت وتدوس اوبن ايجنت بيلدر، هيظهر معاك الكانفاس. ان هنا اول حاجه قبل ما يظهر معاك الكانفاس، بيظهر معاك مجموعه تمبلتس او قوالب جاهزه ان انت تدوس على اي واحده فيهم وتستخدمها. لكن انا عايز ابني واحد من الصفر، هدوس هنا كرييت، وهيظهر معايا الكانفاس مفتوح. اقدر دلوقتي اجيب اي نود من هنا، اجيب اي حاجه انا محتاجها من النودز اللي عندي هنا 11 نودز. عندي اف، عندي ام سي بي سيرفر، عندي جارد ريلز، وكل ده هنتكلم عليه النهارده. يعني بالظبط شبه انت ان وميك واي اداه اوتوميشن انت شفتها قبل كده. احنا النهارده هنبني ايجنت لايف دلوقتي جوه الايجنت بيلدر ده. بس الاول حبيت اوريك الشكل بتاع واجهه المستخدم بتاعه اللي هو اليو اي. لكن بصراحه انا شايفه ان هو حلو جدا، بسيط، مش حاطين ادوات كتير تلخبطك. بالعكس هم مدينك الحاجات المهمه بس اللي فعلا هتستخدمها، واللي مخلي التجربه مريحه جدا لاي حد مبتدئ مش عايز يتلخبط ما بين حاجات كتير. بص، هو لسه الادوات اللي جوه قليله شويه، بس يعني تقدر تعمل بيها حاجات جامده جدا، وده اللي هوريه لك النهارده. بعد ما تبني الايجنت بتاعك جوه الايجنت بيلدر ده، تقدر تعمل له نشر او ديبلوي من هنا. حلو. وطبعا كلمه ديبلوي هي هنا معناها انك تخليه متاح للعاميه، يعني مش مجرد موجود بس عندك في الورك فلو، لا، متاح للناس كلها. طب انت هتعمل كده ازاي؟ انا لو رجعت هنا شويه للمكان اللي انا كنت فيه، هنزل كده تحت عند deploy agents in your product، هقدر الاقي ان انا عندي طريقتين ان انا اعمل له نشر بيها. اول واحده الشات كيت. اول طريقه عندي الشات كيت دي، ودي تول جديده من اوبن اي اي عاملينها، بتخليك تحط الشات بوت بتاعك جوه اي موقع. اي موقع حرفيا انت عايز تحط الشات بوت بتاعك. يعني انا دلوقتي بعد ما انا عايز اعمل له ديبلوي او نشر وخلاص هستخدم الشات كيت دي، اقدر دلوقتي بكل بساطه احط في موقع شركتنا سمارت ميتريكس اللي متخصصه في حلول الذكاء الاصطناعي والاتمته لنمو اعمالك. وبالمناسبه انت تقدر دلوقتي تحجز معايا استشاره مجانيه اعرفك ازاي نقدر نزود مبيعاتك باستخدام الاي اي اوتوميشن، الا وهو اتمته الذكاء الاصطناعي. ولو خرجنا من هنا هتلاقي عندك الطريقه الثانيه. انزل تحت كده شويه، الطريقه الثانيه اللي هي ادفانسد شات كيت. لو دخلت عليها هتلاقي ان انت تقدر تعمل ايجنت اس دي كي وتكتبه بالكود بتاعك. يعني دي بصراحه حاجه من اكتر الحاجات اللي عجباني في التحديث ده، وهي فكره انك تقدر تحسن اداء الايجنت بتاعك بكل بساطه. لان زمان كنا لما بنبني ورك فلو او ايجنت بيكون ثابت ومفيش تحسين حقيقي بعد كده. لكن دلوقتي تقدر تحسنه بكل بساطه، لانك بقى عندك منصه كامله للاوبتمايزيشن. انت دلوقتي تقدر تحسنه في حاجات كتير جدا، وكل الحاجات دي ان شاء الله باذن الله هنغطيها قدام. من وجهه نظري دي خطوه قويه جدا لقدام من ناحيه المستقبل. علشان كده الايجنتس هيبداوا فعلا يعملوا تاثير في السوق. قبل كده كانت عمليه الديبلويمنت او النشر كانت ملخبطه ومش مفهومه، لكن دلوقتي الموضوع بقى واضح وسلس جدا.
بس ده مش معناه ان المنصه دي مثاليه في بناء الايجنتس، لا هي لسه جديده، بس من ناحيه الامان والتنظيم وتحسين الاداء بصراحه شكلها هتعمل شغل جامد جدا. فدلوقتي بعد ما راجعنا كل المميزات اللي فيها، تعالى بقى ندخل عملي ونبني ايجنت بنفسنا. انا دلوقتي هطلع فوق كده واروح جاي عند الايجنت بيلدر ده. اول ما ادخل على الايجنت بيلدر راح نازل تحت كده شويه وجاي عند اوبن ايجنت بيلدر، واروح جاي عند كرييت. هدخل هنا كرييت، واول ما ادوس هنا كرييت هيروح مدخلني عن ستارت وماي ايجنت بيلدر، جايب لي 2 نودز جاهزين. بس عشان تبقى عارف احنا فين، احنا دلوقتي على بلاتفورم .openai.com/agent-builder. انا هسيب لك اللينك في وصف الفيديو عشان لو حابب تجرب بنفسك. انا اول ما دخلت جاب لي 2 نودز هنا اللي هي الستارت اللي انا المكان اللي هبدا منه، وماي ايجنت. اول حاجه لو دوست هنا على الستارت هلاقي ان الاعدادات بتظهر بشكل تلقائي هنا على اليمين فوق. الجميل هنا انك تقدر تضيف حاجه اسمها state variables. state variables دي لما بتدوس على اد هنا بتقدر تحدد المدخلات اللي الايجنت بتاعك بيستقبلها. يعني ايه الحاجات اللي الايجنت بتاعك انت عايزه يستقبلها او تدخلها له كمدخل. عندك هنا اول حاجه string، number، boolean، object، list، حاجات كتير جدا. وده طبيعي جدا لاي نظام دلوقتي. ومن الشمال هنا هتلاقي كل النودز اللي تقدر تشتغل بيها، سواء مثلا الايجنت نود، سواء مثلا الاند اللي انت تقدر تخلي بيها الورك فلو بتاعك ينتهي، سواء فايل سيرش. وفايل سيرش دي حاجه قويه جدا، رهيبه جدا حرفيا، لانك تقدر تضيفها بكل بساطه وتعمل بيها فيكتور ستور جوه المنصه دي. وده بيخلي فكره الراج سهله جدا، ودي من اكتر الحاجات بصراحه اللي متحمس ليها جدا. يعني حرفيا انت بالفايل سيرش دي في ثواني تقدر تعمل فيكتور ستور من غير ما تحتاج تخرج بره البلاتفورم دي، وده قوي جدا. بس كمل معايا. عندك هنا نود اسمها جارد ريلز. لو دوست على النود اللي اسمها جارد ريلز دي هنا، وجيت هنا عند الشمال، وجيت عند اول اختيار هنا فعلته، هلاقيني ان انا اقدر ادخل جوه الاختيار ده واحمي البيانات اللي انا مش عايزها توصل للايجنت. يعني الجارد ريلز دي زي فلتر امان، بتفلتر المعلومات الحساسه قبل ما توصل للشات موديل بتاعك. يعني مثلا لو انا وصلت بيانات شخصيه تقدر تمنعها توصل للايجنت، وده بيدي مستوى امان عالي جدا لاي مشروع او اي شركه بتستخدم النظام ده. وتقدر تحدد ايه نوع المعلومات اللي انت عايز تمنعها. لو النظام اكتشف ان في معلومات حساسه فعلا ينهي الورك فلو فورا بالاند نود اللي عندنا اللي هي دي. وفي كمان خيارات تانية كتير. يعني انا اول حاجه ممكن هنا افلتر الايميل ادرس، اللوكيشن، الاي بي ادرس، كريدت كارد نمبر، حاجات كتير. ممكن انا اعمل سيلكت اول وراح مفلترهم كلهم، ودي حاجه قويه جدا. عندك تاني هنا عندك حاجه المودريشن، الجيل بريك اللي هي انك تمنع محاولات كسر قيود الذكاء الاصطناعي. الجيل بريك دي بتساعدك ان لو اي حد بيحاول يخلي الموديل يعمل حاجه ممنوعه او غير اخلاقيه ده يمنعه بكل بساطه. كمان تقدر تعمل هنا AI safety rules، قواعد تحمي الذكاء الاصطناعي بتاعك. وكمان تقدر تتحكم في الهالوسينيشن اللي هي الهلوسه بتاعت الذكاء الاصطناعي، والكونتينيو اون ايرور اللي هي تكمل لو حصل خطأ. بصراحه دي من اكتر النود اللي انا متحمس جدا ليها واللي هنعمل عليها فيديوهات كتير جدا. ولكن لو بصيت هنا تحت على الشمال مش هتلاقي حاجات زي النودز اللي احنا عارفينها زي الويب هوك او ال HTTP request اللي موجوده في NetN. هم هنا مركزين اكتر حاجه على ال MCP، وده عباره عن نظام بيربطك بكل التطبيقات الخارجيه زي جوجل كالندر، ايميل، جوجل درايف، اوتلوك، ايميل، حاجات كتير جدا. وتقدر كمان تختار السيرفرات، سواء تختار السيرفر من OpenAI وتيجي هنا وتختار السيرفر، او انك تجيب سيرفر بموزع تاني غير OpenAI او مطور تانيين وتربطها جوه النظام بتاعك. وبكده تقدر تعمل حاجة زي جوجل كالندر ايفنتس مثلا، تعمل احداث في جوجل كالندر، تحدد CRM بتاعك في هوب سبوت، او حاجات كتير جدا زي الانتجريشنز في الادوات دي انك تربط التطبيقات ببعضها. وكمان تقدر تستخدمه جوه الايجنت بتاعك. يعني مثلا لو الايجنت محتاج يبعت ايميلات، انت هتقول لي هنا مفيش نود للايميلات. طبعا لا، تمام، احنا ما عندناش نود للايميلات، بس انت هنا تقدر تستخدم الام سي بي بتاع الجيميل وتوصله بالسيرفر وتديله تعليمات ازاي يستخدم الايميل ده بشكل صحيح. تمام كده بقى، تعالى نبني ايجنت بسيط عشان نختبر الحاجات دي عملي.
انا دلوقتي عشان ابني ايجنت بسيط، تعالى كده امسح كل دول، امسح كمان الجارد ريلز، انزل تحت على الام سي بي وامسحه. وانا كمان هنا مش محتاج الفايل سيرش. حلو، انا دلوقتي عايز ابني حاجة جديدة. عندي دلوقتي حاجتين، انا هختار ان انا دلوقتي معايا الستارت نود اول واحدة بتاعتي والايجنت بتاعي. طيب انا دلوقتي عشان ابني النظام اللي انا بقولك عليه، هاجي هنا عند ماي ايجنت وادخل عليها بكل بساطة. وبعد ما ادخل على الايجنت نود بتاعي وخلاص كده الاتنين واصلين ببعض، يعني انا عندي الستارت نود واصله بالماي ايجنت نود بتاعتي. حلو، هاجي هنا عند اليمين، ولما افتح الايجنت نود واجي هنا عند اليمين هلاقي اختيارات كتير جدا، ودي من اكتر النودز اللي انا بحبها في النظام الجديد ده، لانك تقدر تعمل معاه اي حاجه. تعالى بس الاول اديها اسم. انا سميتها هنا يوتيوب عمر بوت. ليه؟ لان انا دلوقتي عايز اعمل نظام او ايجنت مهمته ان هو يرد على اسئله الناس على فيديوهاتي عن اليوتيوب. يعني لو حد سأل اي سؤال عن فيديو من فيديوهاتي، الايجنت يرد بالمعلومات الصح من الفيديو، وكمان يقول هو جاب المعلومات دي من انهي فيديو. فانا سميته يوتيوب عمر بوت. وبعد ما افتح هنا خانه الانستراكشنز، هاجي هنا وابقى عايز اضيف انستراكشنز خاصه بيا. تعالى كده اجي هنا عند العلامتين دول كده، واروح داخل كاتب له ايه كل الحاجات اللي هو لازم يعملها. فانا هنا كتبت له ايه، بقول له انت ايجنت مهمتك تساعد المستخدمين يلاقي اجابات على اسئلتهم من فيديوهات عمر حلمي على اليوتيوب. المستخدمين هيسالوك عن مواضيع عاديه زي التخصصات في الذكاء الاصطناعي، الاتمته، الايجنتس. لو حد سالك سؤال، بقول له لو حد سالك سؤال دور في الملف اللي هو اسمه ايه، بص كده كاتب له ايه، فايل ستور، ورد عليه باستخدام محتوى الترانسكريبت بتاع الفيديوهات. طيب دلوقتي ممكن حد يكون بيسأل نفسه ايه هو الفايل ستور ده اللي انا كاتبه، وفين محتوى الترانسكريبت اللي بتكلم عنه؟ وده بالظبط اللي هوريك دلوقتي ازاي هتعمله. انا هسيف التعليمات اللي انا كتبتها دي، وبعد ما اسيفها اول حاجه بس ادوس هنا سيف، وبعد ما اسيفها هنزل هنا تحت هلاقي عندي اختيارات كتير اقدر استخدمها. اول حاجه انكلود شات هيستوري، فانا هسيبها متفعله او ان هو يبقى عارف المحادثه اللي هو بيتكلم فيها. تاني حاجه الموديل جي بي تي 5، تمام. ريزونينج ايفورت ده انا هسيبه له. ليه هسيبه له؟ ده هو بتاع مستوى التفكير او مستوى الابداع بتاع الموديل. انا هخليه له بس عشان تكون التجربه سريعه ومحتاجش وقت كتير عشان يجاوب. ولو جيت هنا عند التولز ودوست على علامه الزائد دي، فانت هتشوف حاجات رهيبه حرفيا. عندك هنا الكلاينت تول، ام سي بي سيرفر، فايل سيرش، وده دلوقتي اللي احنا هنستخدمه. طيب ايه الام سي بي سيرفر ده؟ ده بيخليك توصله بحاجات زي ان ان وزابير او اي خدمه او اي حاجه ليها اي بي اي. تاني حاجه الفايل سيرش ده اللي احنا هنستخدمه دلوقتي وده قوي جدا. الويب سيرش، الكود انتربريتر، عندك الفانكشن والكاستم. طيب انا هجيب ايه؟ انا هجيب هنا الفايل سيرش. وبعد ما ادخل على الفايل سيرش بكل بساطه، انا دلوقتي هخليه ياخد اخر 8 سكريبتات من الفيديوهات بتاعتي على اليوتيوب. انا جيت هنا على القناه بتاعتي وخدت اخر 8 سكريبتات للفيديوهات اللي انا منزلها على القناه، واروح مدخلهم له دلوقتي هنا، عامل هنا ابلود، واروح جايب اخر 8 سكريبتات انا كنت مصورهم. وبعد ما اجيب اخر 8 سكريبتات اروح جاي هنا عامل اوبن. كده خلاص هو خد اخر 8 سكريبتات عندي. بعد دلوقتي ما دوست ابلود وخدت الثمان سكريبتات بتاعت الفيديوهات اللي انا كنت مجهزها، اللي هيحصل دلوقتي ان اوبن اي اي هتعمل حاجه قويه جدا جدا جدا، وهتحول كل الملفات دي لفيكتور ستور جاهز. وده بيسهل عليا حاجات كتير جدا جدا جدا، ان لما بتتحول على طول اوتوماتيك لفيكتور ستور جاهز، انا مش هبقى محتاج ادخل على اي حاجه خارجيه عشان احولهم لفيكتور ستور زي سوبر بيز مثلا. وعلى طول دلوقتي هدوس اتاتش، وبعد ما ادوس اتاتش هتلاقي كل حاجه ظبطت هنا وتحوله لفيكتور ستور. انا مسميه عمر حلمي فيكتور ستور. والملفات دي فيها بالظبط كل كلمه انا قلتها في الفيديوهات بتاعتي على اليوتيوب. فكده النظام بقى عارف كل محتوى القناه بالكامل. دلوقتي اقدر ابدا اختبر الايجنت واساله اي سؤال. اجي هنا عند بريفيو، ولو عندك بريفيو دي مش ظاهره فانت هتدخل عليها وهتبقى محتاج تسجل شويه حاجات عشان يتاكدوا ان هم يسمحوا لك ان انت تستخدمها، سواء مثلا تبعت لهم بطاقه او تصور نفسك، حاجات بسيطه جدا. وانا دلوقتي عايز اختبره واساله سؤال من اللي انا عملتهم في اخر 8 فيديوهات عندي عشان اتاكد هيجاوب صح ولا غلط. انا دلوقتي ممكن اساله اول سؤال عندي وبقول له ايه هي مراحل بناء نظام العملاء الاوتوماتيك. لو جيت هنا عند اليوتيوب عندي
هتلاقي ان الفيديو ده اللي هو الكورس لبناء نظام عملاء اوتوماتيك ب NetN زائد AI شرح للمبتدئين. انا كنت عامل كورس مفصل ازاي تبني نظام لعملائك اوتوماتيك. فانا دلوقتي هروح اختبره واساله السؤال ده واشوف هو دلوقتي هيجاوبني ازاي، هل هيجاوبني صح، هل مش هيجاوبني بافضل طريقه ممكنه، وهيشوف هيذكر لي المكان اللي هو جاب منه الفيديو الاجابه ولا لا. يعني هيعرفني انهي فايل من الفايلز اللي انا بعتهم له اللي جايب لي منه الاجابه. يعني الفايل بتاع العملاء، فايل بتاع النانو بنانا، انهي فيديو جاب لي منه الاجابه. دلوقتي هو بيجهز الاجابه وجاب لي الاجابه حرفيا بالتفصيل. بيقول لي ايه؟ ببساطه نظام العملاء الاوتوماتيك بيتبني على 3 مراحل اساسيه. مظبوط جدا، وكل مرحله ليها هدف واضح وادواتها. اول حاجه تجهيز CRM والداتا، صح. بسيط زي اسم الشركه. CRM كانه بتحط اللي هو جوجل شيت، بتحط فيه الليدز عشان تسحب الداتا تلقائي في NetN، وظيفه زي الوظيفه، الايميل، التليفون، وهيتوصل الكلام ده ب NetN وتتبعها في الايميل لاحقا. وجايب لي المراحل بتاعته. اول مرحله اللي هي الكولد ايميل اوتريتش، جاني مرحله اللي هي الفولو اب ايميلز، وتالت مرحله اللي هي AI سمارت ريبلاي ايجنت. وده كل فعلا اللي انا ذكرته في الفيديو. لو دوست هنا هتلاقي بص جايب لك ايه؟ كورس لبناء نظام عملاء اوتوماتيك شرح للمبتدئين. نفس الكلام هنا، كورس لبناء نظام عملاء اوتوماتيك شرح للمبتدئين. بيجيب لي اسم الفايل اللي انا جاب لي منه الاجابه. يعني هو دلوقتي ذاكر لي اسم الفايل اللي هو جاب منه الاجابه، اللي هو انا مديهم له من ال8 فايلز بتوع ال8 فيديوهات. حلو قوي. طيب انا لما سالته هنا جاب لي اسم الفايل اللي هو ايه؟ كورس لبناء عملاء نظام اوتوماتيك شرح للمبتدئين. لو جيت هنا على اليوتيوب هلاقي هو ده اسم النظام اللي انا كنت منزله او اسم الفيديو. تعالى كده اجربه واساله سؤال تاني. اللي ما يعرفش، انا كنت منزل فيديو على القناه بقول لك ازاي تبني فيه ساس باستخدام NetN ولافابل من غير سطر كود، والساس ده كان بيتكلم انك ازاي تولد فاتوره اوتوماتيك. تعالى كده اروح له واساله سؤال بسيط جدا واقول له ايه الخطوات اللي اتبعت علشان النظام يطلع الفاتوره اوتوماتيك. وابعت له دلوقتي السؤال واشوف هل هو هيروح للفيديو ده بالظبط اللي هو بتاع ازاي تبني ساس باستخدام NetN ولافابل من غير سطر كود للمبتدئين، وهيجيب لي الاجابه منه مفصله، ولا ممكن يتلخبط ويروح لفيديو تاني او لسكريبت تاني. دلوقتي هو بيفكر ويطلع لي دلوقتي الاجابه اهو. اهو كل حاجه بيظبطها. انزل كده تحت شويه اهو بيقول لي تمام. اللي اتعمل علشان النظام يطلع الفاتوره اوتوماتيك كان كده خطوه بخطوه. جمع بيانات العميل، اطلع بس فوق شويه. جمع بيانات العميل من الفورم دي العميل بيكتب فيها بيانات زي اسمه، اسم الايميل. ولافابل بيتعامل مع واجهه المستخدم علشان ان ان زي وصف السعر. جميل جدا. وجاب لي كل حاجة كتبها لي بالتفصيل. جاب لي HTML لتوليد شكل الفاتورة. بعد كده بنحول ال HTML دي ل PDF. ده بالظبط اللي انا عملته في الفيديو. طب تعالى كده شوف ايه المصدر اهو. جاب لي المصدر بتاعه. ازاي تبني ساس باستخدام NetN ولافابل شرح للمبتدئين من غير سطر كود. نفس الكلام، كل الاجابات جابها لي من نفس الفيديو. حلو قوي. طيب تعالى كده نسأله سؤال كمان. من ضمن الفيديوهات اللي انا كنت مديها له فيديو بيتكلم انك ازاي تبني محامي بالاي اي في 36 دقيقة بس من غير سطر كود، خطوة بخطوة من الصفر. فانا دلوقتي هروح اسأله وابعت له سؤال بسيط جدا الا وهو ايه فكرة محامي الذكاء الذكي اللي عمر عمله بالاي اي. واول ما ابعت له دلوقتي المفروض يجاوبني اجابة مفصلة من الملف اللي انا بعته له يخص الفيديو ده عشان اتاكد ان هو ماشي صح. بص جاوبني بيقول لي ايه؟ بيقول لي فكره المحامي الذكي عند عمر هي انه مساعد قانوني بالذكاء الاصطناعي يجاوبك بسرعه على الاسئله القانونيه بناء على بلدك. مظبوط جدا، ده اللي انا عملته. ويستند لمصادر رسميه موثوقه، كل ده من غير كود. الخلاصه اللي بيعمله كتب لي اللي انا بعمله، بدخل على المواقع الرسميه والقوانين والملفات المعقده. ده اللي انا عملته في الفيديو مظبوط. ويسحب منها المعلومات ويطلع لك اجابه موثوقه في ثواني. وممكن كمان تبيعه كمشروع جاهز لأي مكتب محاماة لأنه بيوفر وقت ومجهود ضخم للمحاميين. وده بالظبط اللي أنا قلته في المقدمة. لو مش متأكد روح دلوقتي وبص على الفيديو على المقدمة وأنت تتأكد بيتبني إزاي، وكاتب لي كل التفاصيل اللي بيتبني بيها وليه ده مفيد. ولو دوست هنا هلاقيه جايب لي أهو إزاي تبني محامي بالاي اي في 36 دقيقة خطوة بخطوة من الصفر من غير كود. نفس الكلام، كل المعلومات جابها لي من نفس الملفات اللي انا كنت رافعها له. وده حاجه قويه جدا. ولو خرجت كده منه دلوقتي
انا دلوقتي هدوس كلوز بريفيو، وعايز اقول لك انك تخيل بس انك ممكن تخلي الايجنت ده يمشي الناس في سيلز بروسيس قويه جدا، ويجاوب على الاسئله ويجمع البيانات ويبعتها لك على السي ار ام زي هوب سبوت مثلا. وده كمان كل ده من غير من خلال الام سي بي كونكشن، انك تدخل هنا وتدوس هنا عند علامه الزائد دي وتجيب الام سي بي سيرفر. يعني البوت ده ممكن فعلا يبقى مساعد مبيعات اوتوماتيك كانه شغال لحاله. بس علشان الفيديو ده ما يطولش خلينا نستكفي بس بالنسخه البسيطه دي من الايجنت. الفكره ان الهدف النهارده ان اوريك قد ايه السيستم ده قوي، مش اننا نبني ورك فلو معقد وخلاص. ولما تخلص ويبقى خلاص جاهز للنشر، هتروح هنا فوق على اليمين وهتدوس ببلش. وبعد ما تدوس ببلش هتيجي هنا ممكن تسميه اي اسم، انا هسيبه هو نيو ورك فلو، هدوس ببلش. وكمان تقدر تدمجه دلوقتي مع اي موقع انت عايز تدمجه. باول حاجه اللي هي الشات كيت، ان انت دلوقتي تقدر تدمجه مع اي موقع. انا ممكن ادمجه بتاع الموقع بتاع الشركه بتاعتنا، او ادمجه مع اي موقع انا عايز ادمجه فيه. وتاني طريقه عندك هي هنا الايجنت اس دي كي، وان انت تقدر تعمل كود مخصص باقوى طريقه ممكنه. بس بصراحه انا عايز اقول لك حاجه، عمليه الديبلويمنت او عمليه النشر دي محتاجه فيديو لوحدها. بس المهم انك دلوقتي فهمت فكره الايجنت بيلدر الجديده من اوبن اي اي. من رايي الشخصي التحديث ده قوي جدا، بيحل مشاكل كتير جدا، وبرضه تقدر توصلهم توصل حاجات كتير جدا من خلال الام سي بي جوه الايجنت بيلدر ذات نفسه. يعني فعلا ده مكان مثالي انك تبني عليه ايجنتس حقيقيه. بس هو لسه في بدايته، بس بدايه قويه جدا. انا دلوقتي حابب اسمع منك رايك بصراحه. قولي في الكومنتات ايه رايك في الميزه الجديده دي، وشايفها ممكن تغير ايه في الاي اي اوتوميشن. بالمناسبه انا بجهز دلوقتي سكول كوميونتي، مجتمع على منصه سكول، هياخدك من واحد ما يعرفش حاجه عن الاي اي اوتوميشن، ما يعرفش يعني ايه اوتوميشن، لحد ما تجيب اول عميل ليك، وكل اجراءات التسويق اللي انت هتبقى محتاجها عشان تجيب العملاء. ده غير الجانب العملي، غير الجانب بتاع الشرح بتاع الاي اي اوتوميشن، الجانب التقني ذات نفسه اللي هيبقى لكل الناس اللي ما تعرفش اي حاجه عن البرمجه، ما تعرفش اي حاجه عن الاي اي اوتوميشن. على ما اعتقد ما يعرفوش غير شات جي بي تي. فلو ناوي تدخل معانا وتنضم معانا للمجتمع ده، احب اعرف منك ايه الحاجات اللي انت لو ناوي تدخل معانا تحب تلاقيها جوه. بس كده، لو عجبك الفيديو ده متنساش تعمل لايك واشتراك في القناه، وتكتب لي عايز تشوف الفيديو الجاي، وقول لي لو حابب ان انا اعمل كورس كامل مفصل عن الايجنت بيلدر ده وانزله الفيديو الجاي، اكون شاكر ليك.